السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هاد لا فيديو هادي غادي ندير فيها كيفاش كنحسبوا كيفاش كنديروا باش كنحسبوا الديفيرونسيال نتاع واحد لا فونكسيون دو بليزيور فاريابل، اما جوج نتاع لي فاريابل ولا ثلاثه الفوق. كيف ما ديما غادي نديروا في الاول واحد ليكزامبل باش نفهموا داكشي مزيان، ما يجيناش قاصح من الاول من الديفينيسيون. عاد داك الساعه نشوفوا الديفينيسيون نتاع الديفيرونسيال. كاينين جوج، كاينه الاولى وكاينه الثانيه، ولكن الثانيه هي باش كنخدموا بزاف. دونك تسالي الفيديو عاد داك الساعه غادي نديرهم فيهم غير واحد جوج نتاع الجمل ونساليهم دغيا. دونك ليكزامبل اللي غنشوفوا هي عطاونا واحد لا فونكسيون اف نتاع اكس ايكغيك تقال ليكسبونونسيال نتاع اكس مضروبه في الكوس نتاع اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري. قال لك حسب ليا ديفيرونسيال نتاع هاد لا فونكسيون هادي اللي ديفيني هاد لا فونكسيون هادي اف. دونك باش كنرمزو حنايا اول حاجه الديفيرونسيال بالدي اف واللي كيساوي ليا شنو؟ غادي يساوي ليا في هاد لوكا مادام عندي فونكسيون عندها جوج نتاع لي فاريابل كيساوي هي لا ديريفي بارسيال نتاع اف اكس ايكغيك بارابور ا اكس فوا دي اكس زائد لا ديريفي بارسيال ديال اف دو اكس ايكغيك بارابور ا ايكغيك فوا دي دو ايكغيك. دونك داكشي اللي غادي نطبق على هادي باش غادي نحسب الديفيرونسيال. ولكن كيخصنا نشوفوا واحد الحاجه ونشوفوا هاد لا فونكسيون هادي واش ديفيرونسيابل ولا ماشي ديفيرونسيابل. ماشي بالضروره غنبينوا عليها الا كانت باينه هي هذيك ما كنبينوش عليها، كنجيو كنحطوا له بلا هاد لا فونكسيون هادي راها ديفيرونسيابل. علاش؟ على وديت عندنا ليكسبونونسيال نتاع اكس راه ديريفابل. منين باش نكونوا متفقين واحد الحاجه، منين تنكونوا خدامين في ار، منين كنكونوا هكا خدامين في ار راه كنقولوا داك الساعه ديريفابل. ولكن منين كنكونوا خدامين في ار 2 ولا في ار 3 ولا في ار 4 ولا في شي حاجه، منين ما كيبقاش عندنا غير فاريابل واحد، دونك ديك الساعه كنوليو كندويو على الديفيرونسيابيليتي كما شفنا في لا فيديو اللي فايته. وواحد الحاجه غادي نضيفها في هذا الفيديو اللي كنت قلتها بلا داكشي اللي كنطبقوا في الديريفابيليتي هو اللي كنطبقوا في الديفيرونسيابيليتي. كيفاش؟ هادشي اللي كنطبقوه هنا هو اللي كنطبقوه هنا منين كنكونوا خدامين في ار وكنكونوا خدامين في الديريفابيليتي. الا كانت عندنا واحد البولينوم كنجيو داك الساعه وكنقولوا بلا هاد البولينوم هادي راها حيتاش هي بولينوم راها غادي تكون ديريفابل في ار كامله. عاوتاني حتى منين كنكونوا خدامين في ار 2 ولا في ار 3 ولا في ار 4 على حسب لي فاريابل اللي عندنا شحال من فاريابل. دونك داك الساعه راه تنقولوا الا كانت عندنا بولينوم راه كنقولوا داك الساعه بلا راها ديفيرونسيابل على الدومين دو ديفينيسيون تاعها. الا كان عندنا ليكسبونونسيال نتاع اكس راه كنقولوا بلا ليكسبونونسيال نتاع اكس راه ديفيرونسيابل على الدومين دو ديفينيسيون اللي خدامين فيه. الا كان عندنا الكوس نفس الشيء، السين نفس الشيء. دونك كاع داكشي اللي كنطبقوا في الديريفابيليتي ملي كنكونوا خدامين في ار هو اللي كنهزوه وكنحطوه في الديفيرونسيابيليتي ملي كنكونوا خدامين في ار 2 ولا في ار 4 ولا في ار 5 ولا. المهم هادي ردوا لها بال مزيان، راه كنخدموا بها في التمارين بزاف لحقاش باش غادي نحسب اناياتي الديفيرونسيال نتاع واحد لا فونكسيون دو بليزيور فاريابل كيخص ضروري داك لا فونكسيون اول حاجه خصني نبين عليها، وإلا كانت باينه ما كنبينش، خاصها تكون ديفيرونسيابل على الدومين دو ديفينيسيون نتاعها. دونك هنايا بما انه عندي ليكسبونونسيال ملي كنكونوا خدامين في ار راه تنقول بلا راه ديريفابل. دونك هنا غادي نقول راه ديفيرونسيابل. عاوتاني اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري راه ديفيرونسيابل. غادي ندير ديك الساعه ليماج نتاعو ليماج نتاع ار 2 غادي تكون دون ار 2 والكوس غيكون ديفيرونسيابل على ار 2. الوغ شنو غيكون عندي؟ دونك هادي ما كنبينش عليها، غادي نجي وغنقول راه عندي هنايا لا مولتيبليكاسيون
نتاع لي فونكسيون اللي ديفيرونسيابل وصافي غادي تكمل. هادو خلاص ما كنبينوش عليهم، كيكونوا باينين. التمارين اللي جايين عاد ديك الساعه غادي نبداو كنبينوا بلي زيتاب علاش هاد الفونكسيون هادي ديفيرونسيابل وعلاش. دابا خلينا في التمرين ديالنا. دونك باش انا غادي نحسب الديفيرونسيابل شنو غادي ندير؟ خصني نحسب لا ديريفي بارسيال بارابور ا x ou la dérivée partielle par rapport à y. Donc il a بغيت نحسب انا ici la dérivée partielle par rapport à x اشحال هي par rapport à x هي la dérivée partielle نتاع l'exponentielle cos x au carré زائد y au carré على par rapport à x. دونك هنايا سي عندي x وهنايا سي عندي x. الوغ عندي فونكسيون فوا فونكسيون كندير انايا كندير لا ديريفي بارابور ا اكس. دونك غادي تكون هي لا ديريفي نتاع ليكسبونونسيال نتاع اكس هي ليكسبونونسيال نتاع اكس مضروبه في الكوس ديال اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري ياك، زائد ليكسبونونسيال نتاع اكس مضروبه في لا ديريفي نتاع هادي اللي هي الكوس ديال اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري، وندير لها هكا بريم. دونك غنجي غنحسب هاد لا ديريفي هادي الكوس ديال اكس او كاري زائد الكوس ديال اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري لا ديريفي. هنايا عندنا الكومبوزيسيون. دونك هي لا ديريفي نتاع هادي بارابور ا اكس واللي هي 2 اكس مضروبه فاش مضروبه في لا ديريفي نتاع الكوس نتاع هادشي. لا ديريفي نتاع الكوس هي موان سين، دونك تكون واحد الموا خارجه على برا في السينوس ديال اكس او كاري بلس يغريك او كاري. دونك في التالي غنوجد بلا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس ديال اف دو اكس يغريك شنو غادي تساوي ليا؟ كتساوي ليا هي هاد لا كونتيتي هادي الاكسبونسيال نتاع اكس كوس ديال اكس او كاري بلس يغريك او كاري موان 2 اكس سينوس ديال اكس او كاري زائد يغريك او كاري. عاوتاني نمشيو ونحسبوه لا ديريفي بارسيال بارابور ا يغريك. هادي ما غاديش نديرها لحقاش غير الحساب غادي نديرها لكم هنايا مباشره. ها هي غنديرها هنا لا ديريفي بارسيال بارابور ا يغريك ديال اف دو اكس يغريك شنو غتساوي ليا؟ هي موان 2 يغريك سينوس ديال اكس او كاري زائد يغريك او كاري. دابا عاد غادي نجي ونقول ليه بلا الديفيرونسيال نتاع لا فونكسيون تاعي هو هذا دي دو اف. كنديرو هنايا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس واللي وجدتها هي اكسبونونسيال نتاع اكس. هنايا نسيت واحد الاكسبونونسيال ديال اكس، دونك غنعمل بها عامل الكوس ديال اكس او كاري زائد يغريك او كاري موان 2 اكس سينوس ديال اكس او كاري زائد يغريك او كاري دي دو اكس زائد لا ديريفي بارسيال بارابور ا يغريك هي موان 2. دونك موان 2 يغريك سينوس ديال اكس او كاري زائد يغريك او كاري فوا دي دو يغريك. دونك انا هكا غادي نكون حسبت لا ديفيرونسيال نتاع هاد لا فونكسيون تاعي اللي عندها جوج نتاع لي فاريابل. دابا عاد غادي نمشيو للديفينيسيون او غنوضح في داك الديفينيسيون واحد الحاجه اللي كيتلفوا فيها الناس بزاف. عطاونا سيدي في هاد الديفينيسيون هادي قال لك سوا اف اون فونكسيون ديفيرونسيابل منا الفوق نتاع الكل ما غادي نبدا خدام غير على فونكسيون اللي فيها جوج نتاع لي فاريابل. وانت الا زادوا لك لي فاريابل داك الساعه كتطبق نفس داكشي اللي كنطبقوا على فونكسيون عندها جوج نتاع لي فاريابل. نفس الشيء اللي كنطبقوا عليها غادي تطبقوا حتى على واحد لا فونكسيون اللي عندها 3 نتاع لي فاريابل ولا 4 ولا اي اللي كان. ولكن في لي زاكزام ولا في التمارين راه غالبا راه ما كيعطيك الا نتاع جوج ولا نتاع 3 وجوج اكثر. دونك قال لك سوا اف اون فونكسيون ديفيرونسيابل او بوين x0 y0. قال لك لا فورم لينيير اش كا اللي هي ليماج غادي تكون هي اش لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس نتاع في لو بوين x0 y0 زائد ك
في لا ديريفي بارسيال بارابور إيكغيك في لو بوان إكس زيرو إيكغيك زيرو. دابا ممكن أنني نكتب الديفيرونسيال نتاع واحد لا فونكسيون هو لا ديريفي بارسيال بارابور إكس فاش مضروب في اش، ماشي في دي دو اكس زائد لا ديريفي بارسيال بارابور إيكغيك فاش مضروبة في كا. ممكن أنني نكتب هادي. علاش؟ حتى راه ديس ديفينيسيون راه جاية من هنا. ها حنا غادي نشوفو كيفاش درنا حتى دزنا وصلنا للديفينيسيون اللي خدمت بها دابا انا، ولكن اللي غالبا كنديرو في التمارين هي هادي دي دو اكس دي دو إيكغيك، بلاصة اش كتكون دي دو اكس وبلاصة كا كتكون دي دو إيكغيك. دونك ها حنا غادي نشوفو هادي منين جات. قالك حطوا لنا هنايا شي واحد لا نوطاسيون ياك. قالك سوا دي دو اكس هي لا ديفيرونسيال دو اش كا نتاع هاد لابليكاسيون هادي اش كا، وليماج نتاعها هي اش، و دي دو إيكغيك هي لا ديفيرونسيال نتاع اش كا نتاع هاد لابليكاسيون هادي. قالك الوغ دي دو اف كتساوي ليا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس فوا دي دو اكس زائد لا ديريفي بارسيال بارابور ا إيكغيك فوا دي دو إيكغيك. دابا كاين بزاف اللي غادي يتلف كيفاش دزنا من هنايا لهنا. شنو غادي دير؟ قالك هو اسيدي بلا دي دو اكس هي لا ديفيرونسيال دو نتاع هاد لابليكاسيون هادي. دونك انا غادي نجي و ندير ديفيرونسيال نتاع هاد لابليكاسيون هادي باغ ديفينيسيون. هادي اللي عندي هنايا غادي نطبق هادي اللي عندي هنا على هادي. دونك باش ندير انايا الديفيرونسيال نتاع هادي واللي سماوها لي باكس، دونك دي دو اكس شنو غادي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا الديفيرونسيال نتاع مثلا نسميو هاد لا فونكسيون تاعنا هي اف وهذه هي جي. بغيت نحسب انا الديفيرونسيال نتاع هادي اف نتاع اش كا شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اش، لحقاش اش هي ليماج. دونك غادي تكون لا ديريفي بارسيال نتاع اش بارابور اش. علاش بارابور اش؟ بارابور لداك الفاريابل الاول اللي عندي هنايا بارابور اكس، كيما هنايا بارابور اكس فاش مضروبه في اش زائد لا ديريفي بارسيال نتاع اش بارابور الدوزيام فاريابل واللي هو كا فاش مضروبه ليا في كا. هادي كتساوي ليا زيرو على وديت اش راه ما كيرتبط لياش بكا ياك. دونك هادي كتساوي ليا زيرو وهادي على هادي كتساوي ليا واحد الوغ فوا اش. دونك دي دو اكس كتساوي اش. بنفس لا ميثود غادي نبين بلا دي دو إيكغيك كتساوي ليا كا. صافي هادشي اللي دارو. دونك داكشي علاش كيجيو هنا وعوضوا لك اش بالدي دو اكس و كا بالدي دو إيكغيك. دونك هادشي هو اللي كاين في الديفينيسيون. عندي اخر ملاحظه واللي هي غادي نزيدها هنايا وغنكمل عليها في التمارين ان شاء الله. دابا هنايا في هاد لي زيكزومبل اللي شفنا وهاد ديفينيسيون اللي كاع كنشوفوها في الكور راه تيقول لك حسب ليا الديفيرونسيال نتاع واحد لا فونكسيون اللي الصوره نتاعها ولا ليماج نتاعها فين كاينه في ار. يعني هاد لا فونكسيون اف راها من ار على بويسونس ان، يعني ان فاريابل فين لا ياش الار. ليماج نتاعها راه في ار. دونك ديفينيسيون نتاع الديفيرونسيال نتاع هاد لا فونكسيون هو اللي درت هنايا. مازال نشوفوا واحد الكا لو كا الثانيه الا كانت ديفيرونسيال نتاع اف من ار على بويسونس ان فين الار على بويسونس ام. كيفاش ار على بويسونس ام؟ يعني ليماج نتاع داك لا فونكسيون راه ماشي واحد ليليمون كينسمي لك الار، لا راه فيكتور. راه غادي مثلا غادي تكون عندنا اف ديال اكس ايكغيك كتساوي ليا هي جوج اكس وهنايا الكوس ديال اكس فيكتور. دونك هناياتي منين عندي اف منين من ار 2 فيغ ار 2. دونك هناياتي كاين بزاف نتاع الناس اللي غادي يتلفوا باش غيحسبوا الديفيرونسيال. هادي ما غادي ندير ديفيرونسيال، ما غادي ندير لا ميثود كيفاش كنحسب ديفيرونسيال
كيفاش كنحسب الديفيرونسيال نتاعها حتى اللي غادي ندير لا ماتريس. المهم هانتوما غادي تشوفوا في لي فيديو اللي جايين ان شاء الله. زائد عندي اخر اضافه، الا كانوا مثلا عندك ثلاثه نتاع لي فاريابل، عندك هاد لا فونكسيون اف ديال اكس يكغيك زد، شنو غادي دير داك الساعه؟ الديفيرونسيال نتاعها هي لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس في دي دو اكس زائد لا ديريفي بارسيال بارابور ا يكغيك في دي دو يكغيك، هنايا اكس يكغيك زد، زائد لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا زد في دي دو زد. وهي غاديه واخا يدير لك 20 فاريابل، هادشي اللي غادي دير، غادي تبقى كتزيد غادي وانت كتزيد كيما درت هناياتي. المهم هادشي اللي كاين في لا فيديو، نتلاقاو في لا فيديو الجاي انطلاقا من الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي ندوزو داك الساعه الصحتي شويه والخدمه. دونك الا عجبك هادشي اللي كندير، خلي معاك شي لايك وبارطاجي مع صحابك.